السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien اينما كنتم وحيثما وجدتم. فيديو تاع اليوم جيت نحكي لكم على واحد ال plugin اللي هو اسمه Dehancer. واش يدير هذا ال plugin؟ تبعوا معايا هاد la vidéo وان شاء الله نلقاو فيها صلاح. Voilà خاوتي، رانا sur mon écran، راني حل Final Cut وداير vidéo modèle باش نخدمو عليها. La vidéo كيما كتشوفو فيها نقدر نقول بلي حطبة au niveau des couleurs. انا واش ندير بال plugin Dehancer Pro هذاك اللي حكيت لكم عليه؟ Je vais avoir une texture cinématographique. حب يقول filmer ب n'importe quelle caméra grâce à Dehancer وشوية créativité bien sûr. قال لك شوية من الحنة شوية مرطابه اليدين، تقدر تخرج بعفسه résultat professionnel. Bon، نديرو balance des couleurs. درت هنا كيما كنت تشوفوا automatique، vite fait petite correction، ونروحو نجيبو Dehancer Pro. خاوتي شوفو كي درتو l'image تبدلت، تبان شوية قديمة هكذايا، mais c'est ça l'objectif. تبعوني تشوفوا. تقدر تخليها rec وتقدر تخدم plutôt على les contrastes وكدايا l'exposition، sinon دير كيما درت انا. سخانه خاوتي على بالكم. Choix de la caméra، انا sélectionné par exemple شو عندك: Apple، Arri، Blackmagic، Canon، DJI، Fujifilm، Kinefinity، Panasonic، Red، Sigma و Sony. انا ندير Red، نسيليكسيوني par exemple شمن Red وندير ال EPP 2. تشوفوا l'image تبدلت mais elle est surexposée، ما تنشافش. واش ندير انا دوكا؟ نروح l'exposition نقص لها شويه. Déjà ما باليش ولا كنتو رماركيو بين مقبلات دوكا الحالة تبدل شويه. عندك la température في les kelvins par exemple، انا نزيد لها شوية puisque رانا نتورنيو في الفيديو، راهي متورنيه في l'intérieur سامباخ. و la teinte، تحب دير la teinte تاعك تحب savoir انت واش راك حاب. هنا تقعد في ال goût تاع الانسان ولا l'artiste، mais انا ندير لكم vite fait un petit étalonnage vite fait. Mais encore Dehancer ماشي spécialement به يطالونيو به، يديروا la texture يكملوا به. انا تسمى ابريجيت لكم بزاف عفايس على جال la vidéo. واش قلنا؟ Voilà، après الاخرين والله ما على بالي à quoi ça sert. واشنو film profile؟ هنا شغل كي des LUT، comme des LUT، ماشي des LUT mais comme des LUT. À chaque fois t'appliques par exemple un truc ولا je sais pas هادو شي يسموهم، تعطيلك une image. هذا déjà vrai شباب، mais généralement انايا mon préféré هو كوداك، هذا Kodak Vision 3 500 T. زيد له في la densité ولا تنقص له، حنا نخلوه maximum على حساب عيني. Film compression ما باليش à quoi ça sert. Par contre هادي هنا تلعب les lumières تاعك في ال noir، وهنا عندك ال blanc. نقول print، هذا هو اللي عليه العمدة. عندك Cinelog film لا حبيت تخليها هكذا، عندك Fujifilm، عندك الكوداك 2383، وانا يعجبني Kodak Endura. راكو تشوفو خاوتي déjà انا في الشباب نقص la densité des couleurs، pas abuser. Encore عندك l'expo تاعك، plutôt l'exposition و la tonalité تاع ال contraste. هاد الساعة انا راني في الشباب. هنا عندك film grain، كنزومي تشوفوا باللي كاين des grains، film grain. انا personnellement يعجبوني، mais après كل واحد وغوستو. انا راح نديرهم هنا، نقول نخليهم 8. وال film type نديرو positif parce que la vidéo راهي مفيلميه في l'intérieur. Halation هذا والله ما على بالي خاوتي، مازال ما عنديش فكرة عليها. Par contre bloom شوفوا واش يدير كي نابليكيه، يديفيزي لك la lumière. جميع حاجه، جميع فيديو فيها veilleuse، lampe، n'importe quoi، يعطي لها plus de densité، يديفوزيها. Là je vais pas l'utiliser parce que déjà الصالة راهي فيها شغل الدخان و les lumières راهم ديفوزيين. هادي عندكم vignette، ديرها مديرهاش، à toi de voir. هاد العفسة والله ما على بالي خاوتي. المهم par exemple عندك le générateur، une fois تكمل l'étalonnage تاعك تكسبورتيه ويولي LUT par exemple وتخدم به la prochaine fois ولا تبيعو ولا je sais pas واش دير. المهم هادي هي سنتشو، نسيو هذا واش يدير. ما دار والو، بالك عنده une utilité واحدة اخرى هاد الساعة ما على باليش. وشنو انايا le plus important راني درتو، واش نحب انا راني درتو باش تشوفوا la différence. هاي كيفاش كنا خاوتي، هاي كيش ولينا. تخلو برك Final Cut يكمل ال rendu تاعو. هاك تشوفوا هاد النقاطي هادو، ça veut dire راح يدير ال rendu. انا franchement عجبني بزاف ويساعدني بزاف في الخدمة. يكزيستي في application iPhone. وش كاين تاني عندكم code promo الانسان اللي يحب يشريه، دوك نحط لكم ال code promo في ال lien تاع الكود ولا je sais pas description هذيك، ياجوتيه عنده 10% تاع réduction. Voilà سنا نديرو plein écran ونشوفو. مانيش نقول لكم l'étalonnage 100% pro، ولكن لا مش العمى. Bon هادي فيديوهات اخرى حكاية، هاي نزيدو نابليكيوها ورا دي تا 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 vite fait bien fait. نخيرو كاميرا، انا درت الهدا mais حبي après ديرو واش حبيتو خاوتي. Hop déjà تبدل الحالة. شتو وراء l'exposition، انا نحب نزيد هكذايا par exemple، خليها هكذا. En deux clics خاوتي، franchement انا ما عندي ما نقول فيها في الشباب. هاي كما قال الغنية تاع حسني، بعد ما كنتي بالقيمة ورجعتي طايحة. أنا باش علاش قلتها ما قلتها. المهم voilà déjà عندنا un rendu cinématographique. المهم طولش عليكم، يعطيكم الصحة كي شفتوا هاد الفيديو هادي، ولا حبيتو commentaire و partagez وديروا لنا j'aime و pourquoi pas تابونيو. من la prochaine vidéo ان شاء الله نسيو نجيبو لكم حاجة تاع القلو، parce que هادي c'est payant. وشنو كيما يقولوا ناس بكري، اللي يحب اللو يصارلو. يبقاو على خير خوتي ويا من عاش.